السلام عليكم. معكم كريبتو بالدارجة، القناة اللي غادي تعطيكم احسن ما كاين في لي كريبتو موني. كويك ديسكليمر، انا je ne suis pas un conseiller financier enregistré ولا مستشار مالي. Vous devez toujours dire vos propres recherches وعافاكم عمركم ما تانفستيسيو كتر من اللي تقدروا تخسروه نهائيا. خصكم ديروا الاختيارات ديالكم لان هاد لا فيديو مدجوره لاغراض ترفيهيه فقط. وقبل ما ندوزو للسوجي ديال لا فيديو ما تنساوش ديروا جيم لا فيديو، تابوناو لا chaîne ou تاكتيفيو لا cloche. C'est une façon de soutenir la chaîne développée ou c'est gratuit. Bonjour, bonsoir les amis. Alors اليوم جيت معكم pour une petite vidéo upload على شنو وقع concernant le Bitcoin ou un peu voir ce qui se passe sur le marché. Déjà premièrement on voit que le marché il est un peu khadar. Ouais. Comme vous voyez, on voit que le Qadir est un peu en train de se stabiliser. Au niveau de la market cap, il y a 1.40 trillions de dollars. Alors ça c'est en gros. Il y a des عملات رقمية اللي ils ont fait des bons كبارين بالنسبة للجينز ديالهم وهذا الشيء دار سورتو في تو سكي NFTs ومنهم هاد اكسي انفينيتي اللي هو واحد لا كريبتو موني اون رابور مع واحد لو جو وغنهضر لكم عليها في الاخر ديال لا فيديو. بريميرمون نديرو ان بوتي سو البيتكوين لو بري ديالو شنو وقع من اخر فيديو اللي درناها حتى لدابا. اولا وصلنا للتارجت ديالنا اللي كنا وصلنا له اللي كنا قلناه اللي هو كان 33.77 و اليوم كنت كنتسارع في لاشارت ديال البيتكوين وبان ليا واحد لا فيغور اللي هي inverse head and shoulders ولا راس وجوج كتاف مقلوبين اللي هي هاد لا فيغور هادي اللي غنبينها لكم دابا. هي هاد لا فيغور هنايا غتشوفوها، ها الكتف الاول، ها الراس، ها الكتف الثاني. الوغ هاد لا فيغور هادي كي كنديرو نحسبو التارجت ديالها غنحسبوه من شنو كنسميوها نيك لاين اللي هي هادي، وكنشدو هاد لا ميجور من هنايا من نيك لاين اللي كنسميوها العنق حتى للراس، حتى لاخر ويك ديال الراس، وتنحطوها من البلاصه منين خرجت من لا فيغور اللي هي اكزاكتومون هنايا. كتعطينا التارجت ديالنا ديال تقريبا 35 تقريبا واصله حتى لديك 36. هنايا كما كتشوفوا كان هنايا واحد المجموعه ديال لي زيكزاغ. علاش؟ حيت كانوا بزاف ديال واحد تجمع كبير ديال اون زون دو ريزيستانس اللي كانت عندنا في هاد لي زونفيرون هادو ديال 34 حتى ل 34 و 600 اللي كتشوفوهم من شحال هادي. عندنا هنايا بزاف ديال الباونسز و لي ريزيستانس في هاد لا زون هادي كامله. هاد لا زون هادي كامله كتشوفوا هنايا عندنا كتضرب كتعاود تهبط كتعاود تضرب كتعاود تهبط. هنايا عاوتاني سوبور ريزيستانس، هنايا عاوتاني نفس الحاجه سوبور ريزيستانس، هنايا عاوتاني سوبور ريزيستانس، هنايا عاوتاني ريزيستانس، هنايا وكذلك. هنايا راحنا اوني اون تران داسيستي un peu le breakout mais ça te confirme sur les 1 heure. نشوفوا واش غتوصل التارجت ديالنا اللي هو 35,800 35,810 تقريبا، وعندنا تارجت واحد اخر اكثر منه اللي هو جاي من هاد لا فيغور هادي اللي هو الفولين ويدج. وغنشوفوا احسن sur les niveaux ديال لي 1 heure sur le niveau ديال 1 jour plutôt. نبدلو لو شيما نديرو 1 jour
نشوفو الوغ sur les un jour إلا جينا نشوفو عندنا هنايا كتبان لا فيغور بوكو بلو ديستانكت حيت الويكس ديال الشمعات ديالنا ديال البيتكوين هنايا تيحبسو. هنايا في الديلي كاندل ديالنا كتبان لنا اكزاكتومون بان عندنا هاد لا فيغور اللي كتسمى هي فولين ويدج، واللي نورمالمون فاش كتبريكي اوت منها ديما كترجع الفوق ديال الفولين ويدج اللي عندنا هنايا اكزاكتومون في 42 كا. الا تكونفيرمات البريك اوت خصو يتكونفيرما بالفوليوم. نورمالمون دابا الفوليوم مازال ما كاين فوليوم كبير. اون فوا يكون ان غران فوليوم هنايا يبان عندنا دو غروس سوم دو فوليوم كبارين عندنا طالعين وتكونفيرما لنا بان كاين بريك اوت وما يديرناش بحال اللي وقع هنايا بريكا من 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 لا فيغور وعاود ورجع حتى لي نيفو دو سوبور اللي هما ماشيين مع التحتاني ديال ديسندنت شانل. الوغ منين غادي يطلع ويوصل لهنايا لا تكونفيرما سورتو كو اليوم الويكاند، وكما كتعرفوا الويكاند سي ام اي فيوتشرز ما تيكونوش خدامين. الناس ديال وول ستريت ما تيقدروش يتريديو البيتكوين وما تيقدروش يتريديو. الا مشينا للسي ام اي كنلقاو شنو كنسميوهم فراغات بالنسبه لهاد الويكاندات. كنلقاو فراغات واللي نورمالمون بحال دابا غدا في الصباح نهار الاثنين غادي نشوفوا واش غادي تكمبلاو هاد لي فيد هادو. الا مشينا او نيفو ديال 1 اور كتلقى بان وقعوا انقيزات. هذا جراي سكيل. نقلبوا على ديال بيتكوين futures continuous current ديال سي ام اي future. هاهما هاد الكاب هادي اللي عندنا هنايا واللي وقعت في الويكاند جاب، حيت كتكون موفمون ديال البيتكوين و نورمالمون كيرجعوا لي بري تعاودوا بحال هنايا كما كتشوفوها هنايا. كانت عندنا جاب هادي كامله دازت من هنايا حتى لهنايا و لا طوندونس باش ترجع وتعمرها وعاد تكمل لا طوندونس ديالها. هادشي اللي كيوقع تقريبا ديما. يكون خصنا نحضيو تقريبا ماشي 100%، خصنا نحضيو معها غدا واش غادي تعاود ترجع تكومبلي الجاب ديالها وعاد تعاود تكمل ولا تعاود تهبط. المهم هادي سي اون بارونتيز ديال لو بري ديال البيتكوين. هنا كما كتشوفوا au niveau ديال les 1 heure on est en train de voir واحد le volume qui est en train de se former mais à confirmer. و كما قلت لكم قبيلات je voulais vous parler ديال Axie Infinity اللي هو واحد ال NFT اللي هو واحد ال NFT. alors فين هو Axie Infinity alors Axie Infinity شنو هو؟ c'est un NFT game لعبة جو فيديو كتلعب له وكتخلص عليه داير بطريقة سهلة. هو داير بحال بوكيمون جو اللي عمرو لعب البوكيمون جو في التليفون ديالو. هو داير بحال بوكيمون جو. كيكونوا عندك هو الفرق الوحيد اللي كاين سيكو كيكونوا عندك شي وحدين سميتهم اكسيز هما لي الحيوانات اللي الا بغيتو تسميوهم هكا هما هادو اللي كتشوفوهم هنايا. كتشريهم في الاول وموراها كتبقى
كتلعب بهم كتأبيهم كتاخد الاكسبيريونس باللعبه ديالهم وموراها كتقدر تربح شاك جور. الا لعبتي تقريبا ان جوور موين اللي هو ما ديبونسيش بزاف ديال الوقت فاللعبه يقدر يربح 20 دولار ولا 20 اورو بلوتو اللي هي تقريبا 200 درهم مغربيه في النهار الا لعبتي من ساعه حتى لساعتين. وانا عارف بان شحال من واحد مني ومنكم ومن مجموعه من الناس كيدوزوا وقتهم ساعه ساعتين كيلعبوا في ان جو اللي هو ما عندوش ان روتور سور ريفونو ولا تجلس تلعب فيه وما عندكش ما تتخلصش على ديك اللعب ديالو. ونزيدوا على هادشي بان هاد لي بيرسوناج ولا هاد الحيوانات اللي هما كيتسموا اكسيز كتقدر تديفلوبيهم تطلع لهم النيفو ديالهم وتقدر من موراها تبيعهم للناس اخرين بالاثمنه اللي هما طالعه جدا. وتقدر الناس في مجموعه من الدول دابا بهذا اكسي هذا اللي هو خرج تقريبا هادي ما عقلتش تقريبا على شحال مي هادي عام كان فيه 500 جوار دابا واصل حتى ل 500 الف جوار. ومجموعه من الناس في الدول الاسيويه اللي منهم الفلبين وهذا خلقوا دي بيزنس غير من هاد اكسي تيخلصوا الناس باش يلعبوا عندهم دي سالاري تيلعبوا اكسي وتدخل لهم تقريبا في الشهر باغ شاك بيرسون جوون لهذا لو جو اكسي كيدخلوا شي 600 اورو ولا 600 دولار تقريبا اللي هو تقريبا ان سالير اللي هنا عارفين حنايا في المغرب بانه يقدر يعيشك pendant un mois sinon plus. المهم en gros c'était ça la vidéo d'aujourd'hui. C'était une vidéo اللي جينا فيها pour faire un petit update على لو مارشي والسوق ديالنا ديال العملات الرقميه. وإلا بغيتو تنتوما تشريو دي كريبتو faites en sorte de cliquer sur le lien dans la description باش تقيدو Binance puisque vous aurez 10% de promotion على les achats ديالكم وعلى les frais de transaction. Merci d'avoir regardé la vidéo. وموعد Inch'Allah la prochaine fois pour une prochaine vidéo sur les crypto-monnaies. Au revoir.